أنا شبل خليل استفانو من حراجي. عنا مواشي غنم بالجرد وبسرح فيهم وبهتم فيهم. نحن هلأ بجرد عيون السمين لفوق عليلة ونقطة بيقولوا لها أم عياش من حين وقت اللي خلقنا. شوف الحد وين، يعني إذا بتغمض لنا عينينا وبتمشينا بنعرفها الأرض هون. اللي بيعيش فيه بيعيش فيه وبيقعد فيه الجرد، ما بعيد فيك تعيش بلاه. يعني صيفيتنا هون وبننزل بس شتوية بنسوحل على الساحل. لما بده يجوع رزقك ساعتها انت ما بعد فيك تقعد، جيعان فيك تنام. هلا لما بتكون جيعان مستحيل تنام وعطشان. إذا ما أكل وشبع المواشي ما بعيش. بتصير أنت حياتك إنه هون منيحة الأرض، هون مش منيحة، هون أبقاش فيها شيء، بدك تبرم تدبر له معيشه. الغنم هلا دي صارت يعني مكلفة وبالساحل لفكش شيء، وهلا جينا على الجرد الهون وصاروا بالمحميات الأرز كليتها، هيدي صارت تضايقنا. يا خيي في بجرد عنا 20 30 واحد نحن هون. هلا في منهم مثلا واحد هو مثلا هو اولاده اثنين ثلاثة، في منهم واحد وحده حسب، بس انه مستفيدين بالجرد ولاطين انه حد ضيعتنا نحن هون. ما لناش بناخذ غنمنا مثلا من لبنان ناخذها على سوريا حتى نعيشها. كيف ولاطين بهالجرد بالساحل بنتعذب يا خيي، بيوت وسكن وعربيات وواحد، بنجي هون بنرتاح نتفي. هون كل نهار يعني اذا ما كنتش مطالع مصاري بحطش مصاري، وكل نهار بنزل فيه على الساحل، كل يوم بدي احط مصاري، يعني كل نهار ببقى هون ربحان وكل نهار بنزل على الساحل خسران. وبعدين بضيعنا النازل كله، كله صار سياحة البلاد، باش فيك تفوت فيه غنم بالشتاء. هلا نيجي عم يتناسقوا معنا، نتناسق معهم. انا اذا جيعان في ارزي وفي غنمي، اي هو بفضل. ها؟ انا من بعد رفاهيتي كون شبعان ومكيف مبسوط، بجي بقعد اذا في ارزي تحت منها. هلا هن رجعوا عملوا لنا مشروع انه بيعملوا لنا برك حد الارز هون، يعني بيساعدونا شوي، بس هون على النقط الحساسة مطرح البرك ابدنش ابدنش نحن ارز، يعني على العيون وعلى البرك هون. بيقولوا انه قبل انشغل مع المعازي وما مشي الحال. جربتوا تعملوا reflection شو كان المشكلة وليه ما زبط وهلا ليه it would be different؟ ال passage تبعهم للرعيان كان مأثر من خلال المحمية. هون اللي اتاخذ ك corrective action على الارض انه صغروا ال clusters، ما عاد cluster كثير كبيرة، صغروا ال clusters وانعمل passage بين كل cluster تيضل يأمن ال circulation تبع ال herd. مثل هون تحت يتركوا مسافة انه ضلت جاي الغنم تتجي لهون. هلا ليش نحن بدنا نشد نعمل بركة هونيك تيتوسعوا، ما يضلوا يحشروا حالهم ويجوا حول الأرزين.